السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا دكاترة؟ انا زميلكم عبد الرحمن مجدي، امتياز حاليا. ان شاء الله هبدأ معاكم شرح لمادة النساء عن طريق الفيديوهات. يا رب الفكرة تعجبكم ويا رب تفهموا، ربنا يوفقكم يا رب ان شاء الله. هنبدأ النهاردة بشرح حاجة بسيطة قوي بس هي مهمة الحقيقة، ال expected date of delivery، وكمان حاجة تانية اسمها ال estimated gestational age. الاتنين دول حقيقة مهمين جدا كجزء اساسي من الاوبستاتريك هيستوري لما تيجي تاخده في الراوند او حتى اخر السنة لما تيجي تاخد اوبستاتريك هيستوري ان شاء الله. اول ايتم هناخده هو الاكسبكتد ديت اوف ديليفري. معناها ايه؟ معناها هو الطريقة اللي الدكتور بيقدر يحسب بيها ان شاء الله البيشنت بتاعته هتولد امتى او ميعاد تقريبي للولادة بتاعتها. طيب ايه الحاجات اللي لازم الدكتور يعرفها قبل ما يقدر يحسب ال expected date of delivery؟ اول حاجة لازم يبقى عارف ال first day of the last menstrual period بتاع العيانة، ولازم العيانة تكون شور منه. بعرف ازاي ان هو شور؟ ان انا اسأل العيانة عليه مرتين مش مرة واحدة. تاني حاجة ان الانترفال ما بين menstrual cycle is 28 days. بمعنى ليه الدكتور لازم يعرف الاتنين دول؟ علشان عشان نحسب ال expected date of delivery عندنا قاعدة مهمة جدا اسمها نيجلز رول. نيجلز رول دي قالت لك ان انت احسب ال first day of the last menstrual period وزود عليه 7 ايام وزود عليه 9 اشهر. ولو دخلت في السنة الجديدة، يعني كنا في شهر 5 وزودت 9 شهور، هدخل في السنة الجديدة يبقى plus or minus 1 year. لما نيجي ناخد أمثلة على الموضوع ده عشان نقرب الموضوع ده على طول، لو خدنا مثلا 2/6 2012 كان ال first day of the last menstrual period، وكانت العيانة شهور، وكان الانترفال كل 28 يوم. هعمل ايه؟ ازود 7 ايام عادي خالص، 2 و7 9. طيب نيجي للستة. 6 لما اجي ازود عليها 9 هزود لغاية شهر 12، بعد كده ابدأ اعد من شهر 1. بس في طريقة اسهل بكتير، ان انا اطرح 3 اشهر من اي شهر، شهر 4 واي شهر بعد شهر 4. يعني ده شهر 6 هو بعد شهر 4، يبقى 6 ناقص 3 يبقى 3. و2012 انا دخلت في سنة جديدة هتبقى 2013 بإذن الله. ده ابسط مثال من امثلة نيجلز رول. نيجي نلعب شوية في الكلام بتاعي. مثلا لو انا قلت لك ان ال last day، ركزوا، ال last day of the last menstrual period كان مثلا 6/7/2012، واديتك بيانات تانية انها شهور، وكمان ان السايكل بتاعتها كل 28 يوم، والدورة بتقعد عليها 4 ايام. طيب القاعدة دي بتتحسب على انهي يوم؟ الفيرست مش اللاست. يبقى بناء عليه مادام الدورة بتقعد عليها 4 ايام، يبقى اول يوم في الدورة دي كان امتى؟ كان 2، كان يوم 2. ارجع 4 ايام من الستة يبقى يوم 2، يبقى 2/7/2012 هو ده اليوم اللي هبدأ احسب من عنده. نطبق قاعدة نيجلز رول. اعمل ايه؟ يبقى هنا اكتب بلس 7، ده بعد شهر 4 يبقى ماينس 3، وهدخل في سنة جديدة ولا مش هدخل في سنة جديدة؟ لا، هندخل في سنة جديدة، يبقى اعمل هنا بلس 1 بس، واكتب 2 و7 9.
7 ناقص 3 4. 2013. ده كده الفاريشن الاولاني من قاعدة نيجلز رول. لما نيجي نتكلم عن فاريشن تاني، هو ايه؟ ان الدورة مش كل 28 يوم. طيب هو ايه الرينج اللي الدورة بتبقى فيه عموما؟ من 21 يوم الى 35 يوم، وكان المتوسط بتاعها 28 يوم اللي عم نيجلز عمل عليها الرول بتاعته. الرول بتاعت عم نيجل كانت بتقول ايه؟ 7 ايام و9 شهور. طب نعمل ايه لو كانت الدورة كل 21 يوم، ونعمل ايه لو كانت الدورة كل 35 يوم؟ والله قالك لو كانت الدورة كل 21 يوم خلاص مش مشكلة، شيل ال7 ايام اللي في نيجلز رول، هنشيلها وننزل ايه؟ ال9 شهور بس، يبقى adding 9 months only. طيب لو كانت الدورة بقى كل 35 يوم، ال7 مش هيبقوا 7، امال هيبقوا كام؟ 14 يوم. 14 زائد ال9 شهور بتاعتي. والحقيقة احنا جالنا سؤال MCQ في الحاجة اللي شرحتها من شوية، اللي هي ان هو جاب لي last day of the last menstrual period، وقال لي انها المنسترويشن بيقعد عليها 4 ايام تقريبا، فكان مطلوب مني اني ارجع ال4 ايام دول وبعد كده احسب على الرقم الجديد، ما احسبش على الرقم اللي كان مديهوني في السؤال اللي هو last day of the last menstrual period. انا بحسب على ايه؟ على first day of the last menstrual period. طيب نيجي لحاجة شوية بتلخبطنا في الحساب، باعتبار ان احنا دكاترة يعني اكيد محترفين حساب. لو البيشنت قالت لي ان اللاست منسترال بيريود بتاعتها كانت مثلا يوم 27 نخليها مثلا 5/2012. طيب اول سؤال قبل ما افكر، sure or not؟ طلعت sure. المنسترال انترفال او السايكل every 28 days. خلاص يبقى انا اطبق القاعدة بتاعتي عادي. ايه هي القاعدة؟ هنزود هنا 7 ايام، هننقص هنا 3 شهور، هنزود هنا سنة عشان هدخل في سنة جديدة. مظبوط. لما نيجي نحسب بقى هنا 27 و7، هدخل في شهر جديد، نعد 27 28 29 30، وبعد كده ارجع اعد تاني 1 2 3 4. يبقى هنا كمان هيزيد معايا شهر. يبقى لما نيجي نحسب بقى هيبقى ده يوم 4، والمفروض 5 ناقص 3 2، بس انا معايا بلس 1 اللي هو الشهر اللي انا دخلت فيه، فبناء عليه هبقى كام؟ 5 ناقص 3 2 و1، يبقى 4/3/2013. مش عايز اتلخبطكم، لما يبقى عندي ايام هتدخلني في الشهر الجديد اكتب بلس 1 هنا وخلاص، واحسب عادي بالقاعدة بتاعتك -3 or +9. نيجي نحسب على مثال +9 عشان يبقى واضح في دماغكم. لو احنا قلنا مثلا patient كان الفيرست داي و the last menstrual period بتاعتها يوم 14/1/2013. 14/1/2013. طيب الانترفال بتاعتها كام؟ الانترفال بتاعتها هقولك كل 21 يوم. وايه كمان؟ الانترفال بتاعتها كل 21 يوم. في قاعدة كمان نسيناها، شور اور نوت. خلاص شور. السايكل بتاعتها كل 21 يوم. طيب بناء عليه مدام 21 يبقى اعمل ايه؟ يبقى اعمل +9 only. اوكي نطبق. هنزل 14 زي ما هي، 1 و9 10، وانا مدخلتش في سنة جديدة لسه، يبقى 2013 برضو. ناخد مثال تاني. لو قلنا
ان شاء الله واحدة جت قالت لي اللاست منسوال بتاعتها كانت نقول 25/1/2013 مع الثورة. كل سنة وانتم طيبين. 25/1/2013 وقلت لك ان السايكل بتاعتها is every 28 days and she is sure. اوكي خلاص، حطيت الكلام ده على الجنب. يبقى اطبق القاعدة بتاعتي، اكتب ايه؟ +7 واحد يبقى +9. هدخل سنة جديدة ولا مش هدخل؟ لا مش هدخل سنة جديدة، يبقى مفيش +1. اجي احسب 25/7. 25/7 يعني هاخد 5 ايام في الشهر اللي انا فيه، في شهر 1، واخد يومين من شهر 2. يبقى مادام هدخل في شهر جديد هعمل ايه؟ هحط هنا +1 كمان. طب ودي هتبقى كام؟ هتبقى 2 في الشهر الجديد. يبقى بناء عليه ال expected date of delivery هيبقى كام؟ 2. واجمع عادي خالص، 9 و1 10 و1 11. 2 11، انا مدخلتش في سنة جديدة لسه. يبقى 2013 بإذن الله. ده كده يا دكاترة شرح بسيط جدا لل expected date of delivery.